الله يرحم لكم الوالدين، والله انا والله ما بقيت باغي نشوف الزلزولي. اخوان الاخوات، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير. توحشناكم. اليوم فيديو جديد فيه واحد الانتكاسه اللي داز البارح على المغاربة كاملين. معايا الاخ عبد الحق، نحاولوا نناقشوا بهذه الحلقة هذه المباراة ديال امس ديال المنتخب المغربي. سي عبد الحق، كيف الحال؟ باينة، الحمد لله، حسن بصح والله كاع. الاخوان الاخوات، نتمناو كاملين تكونوا بخير. المقابلة ديال البارحة عماد نتيجة ديال بزاف ديال الحوايج اللي راه ذكرناهم في الحلقة السابقه، وقلنا ما غاديش ماشي الوقت اللي نبداو نهرسوا فيه. شي قراءة صغيرة سي عبد الحق لهاد المباراة هذه. كما شتي البارح راه دخلنا بالتشكيل ديال 4 1 4 1. بحال ديما. بحال ديما. البارح كنا كنفتح يعني بواحد الطريقه، الا شتي كان امراض كانوا كيوقفوا حدا جوج ديال اللعابه. ديال صن. ديال صن داونز، مع العلم ان حتى بيرسي تاو راه بدل البلاصة من الجهة ديال الزراوي كيمشي لجهة الحكيمي باش ما يخليهش يطلع، لا باش ما يخليهش يطلع، يبقى تما باش يحسوا بالخطوره، حيت كيطلع حكيمي يساند الهجوم. يعني بحال لعب طاو بلا كره، لعب الواحد بلا كره. لعب بلا كره، وحنا لاعبين ناقصين جوج اللعابه اللي هما عدلي، ثلاثة اللعابه، عدلي، الزلزولي ومزراوي. الهدف راه شفنا كلشي كي جا من خطا ديال تطبيق خطه ديال التسلل من المزراوي. كانت عدم استغلال ديال الفرص من المهاجمين، سواء من النصيري، سواء جوج الفرص اللي سانحه للتسجيل. بالعكس، من قصدك هذه كنت هضرت عليها في الحلقة اللي فاتت، قلت لك راه هاد الادوار خصك تماركي من جوج. انصاف الفرص. انصاف الفرص، الثلث ديال الفرص خصك تماركي باش تقضي الغرض. حنا جبنا فرص من كل جملة، ما عرفتش واش لاعبين الفيفا ولا شي لاعبين. قال اسمح لي، واحد اللاعب كتشوف فيه العدلي، الكره الاولى ديالو اللي دخل بها تم داخل، هو كاش كيقلب يمشي يجري، يعني انت كتشوف فيه باين غيمشي يجري، غيدير شي باش يشري. agressif باش يضرب، يعني اي مدافع غادي يعرف بلي راه غير. صافي، فاش بدا كيجري لقى الاخر واقف ليه، ما بغاش يتكلش عليه، بدا كيتابع تابع حتى خرج، راه هو اللي خرج، راه ماشي corner. بصح ماشي corner. غادي نرجعوا على هادشي السي عبد الحق في هاد الحلقة هادي. اول حاجة، شنو بان لك في التشكيلة اللي دخلنا بها امام جنوب افريقيا؟ وراك عارف يعني علاش هضرنا. سي عماد، حنايا ملي يكونوا لاعبين في الدرب، كنا لاعبين في الدرب واحد المدة ما لعبش، ما غاديش تجي تلعبوا. هذه الأولى. عندنا قبل ما نقول لك هذه التشكيلة، كاين واحد المشكل ديال البدائل، يعني كما شفنا لا في المقابلات اللي خرج فيها هناكي بوفال، لا هناكي بوفال وزياش، هاد الثلاثة كيخرجوا ما كنبقاوش، كيخرج واحد فيهم ما كنبقاوش حنا هما. كيهبطوا المنظومة. وكنا كنبقاو انا وياك ملي كنكونوا في à part تسجيل، à part البرنامج، à part حتى حاجة، كنقولوا ديما واحد النقطة اللي هي عندنا 11 لاعب، ما كتبغيش دوي على هادشي باش ما تسماش انك كدير تشويش ولا كدير شوشرة او اسم العناصر اللي كاينه ولا. ولكن اخويا ملي نجيو ندويو poste par poste، عندنا مثلا بونو لا نقاش، السيد يستاهل. ملي كنجيو ندويو على سايس، خويا تسولني على اكثر فيديوهات او لا اكثر لقطة كنقولها في كاع الفيديوهات اللي دازو، هي الفرص اللي كيتلعبوا موراء الظهر. هذا باقي عندنا فيه مشكل من كاس العالم، باقي عندنا هذا المشكل هذا. تيتلعبوا الكره من موراء الظهر ديال سايس، كنتلاقاو الهدف. عندنا اكرد تبارك الله راه هو اللي كان البارح. تحية ليه من هذا المنبر. والله العظيم الا تبارك الله داك السيد صفاء تقني وبدني راه ما يمكنش. حكيمي اداء مزيان مع على ديك البينالتي، راه ما عندك ما هذيك ضربات الحظ. هذيك ما نكذبش عليك. خدم المسؤولية. كون طلعت البارح، زعما درنا صورنا البارح، ما نكذبش عليك، كانت تكون هضره واحدة اخرى. حيت البارح كان الدم سخون وما نكذبش عليك والله. داكشي باش هربت ليك البارح. عرفتي تفرقع. عندنا الجهة اليسرى مزراوي، ما بغيتش نقول، ما نكذبش عليك، من الاحسن ما نقولش. لا لا، خصني ندويو. لا نشوف، ما نكذبش عليك. لان في هاد الماتش ديال البارح، الدخول ديال مزراوي كرسمي، مع احتراماتي للقرارات ديال الكراكي وديال الطاقم، واش واحد شهر ونص وما لعبش وغادي تدخلوا في مباراة بحال هادي وغتخلي جوج عماد. يلعبوا قبل؟ عماد. داخلين في ال compétition، physiquement واجدين. شتي نبداو دابا المشكل. دابا العاصفة اللي خدام. نبداو نتسماو حتى حنا دابا كنتسناوها في الدوره، عبد الحق رجاوي واقف في الدوره وما عرف شنو هو. راه عندنا سيس مده ما لعب، عندنا بوفال مده ما لعب، عندنا زياش مده ما لعب، عندنا الاخر، عندنا تيسوداي مده ما لعب، عندنا مزراوي تا هو مده ما لعب. راه بزاف ديال الاختيارات اللي كانوا في المنتخب، راه بزاف د اللاعبين ناقصين تنافسيه. راه جايبين سيس راه غير كيجر في رجليه. راه سيس راه شتيه في الماتش ديال البارح صافي. انا عندي البراوات، كلنا عارفين ان من قبل كاس العالم، كاس افريقيا، السيد لعب براوات. عاد كنجيو كنريبو شكون اللي ربح عليه، هو مرابط خاصو ولا كيدير التغطية حتى ديال سايس. ولا ما صغيرش البارح دوك فاش تقريبا باقي ديك 10 دقائق باش يسالي الماتش ولا كثير، سايس خلى القوس ديالو طالع على اساس اننا حنا غنجيبو التعادل، وتسبب في ديك البطاقة الحمراء ديال المرابط اللي خاسرين بجوج. هو هذيك التعليم من واحد الناحيه، التعليمات ديال المدرب، اي فرقه كتكون خاسرة علاش كيوليو كيلعبوا؟ حيت ولينا لاعبين شفنا راسنا ما قادرينش نديرو التدريج ديال الكره في الارض. على كره الكره طول. ولينا لاعبين على الكره طول ولا طالع اكاد ولا اخر. شكون ولينا كنشوفو في اللور؟ ولينا كنشوفو عطية الله والمرابط. المرابط ولا مضطر انه يدير ديك الخط. من وجهه النظر ديالي انايا، واللي بغا يتقلق عليه يتقلق، الزلزولي عندي ماشي ديال المنتخب. انا البارح راه طحت في مشكل مع الناس، راه عاودت لك في ال off المشكل اللي طرا لي مع بنادم على قبل عليه. السيد توفات ليه الام ديالو الله يرحمها كدا، هادي حنا كندويو على ال terrain، السيد ماشي ديال l'Afrique. حتى الزلزولي. واش واحد جوج ديال الناس معولين عليهم في شلابو، حنا الناس اللي كنلعبو على الاطراف كنشدو الخدمة في الجهة اليمنى، خصوصا الجهه اللي كنتميزو فيها بالقوة ديالنا هي الجهة اليمنى، عندنا فيها حكيمي وناحي. la balle هنا غادي يكون اخر طرف كيتسلمها هو عدلي، كتوصل عدلي كتخسر. يعني كنشدو الجهد ديال الحكيمي وديال اوناحي كنريبو. هادي de un، de deux، شفنا واحد الوقت ملي تماركا علينا البيت ولينا مطالبين بردة الفعل. اشنو طرا؟ ولا عدلي ما كيطلعش، كيرجع كيطلع حكيمي وكيرجع عدلي يغطي بلاصتو، لدرجة ان صافي l'entraîneur شاف فيه انه هو اشنو باغي يستغل فيه l'entraîneur، باغي يستغل فيه غير داك العامل السرعة اللي عنده. باش يقطع الكره ديال شي مرتدة ولا شي. طلع واحد جوج طلعات، condition physique، السلام عليكم سلام. عندنا بزاف اللاعبين البارح اللي ما يمكنش. عندك أناحي، المرابط، أكرد وحكيمي، هادو تبارك الله من ناحية راه في البارح راه عندنا نفس اللي بقات لعبين، ما راه الرياض صافي السلام عليكم. الدري خوات بصح. راه ولاو الدراري واش عرفتي راح يلعب البارح رديت البارح لعب ailier droit، لعب ailier gauche، ولعب milieu terrain. راه ما خلا فين يلعب البارح. كان هز الضغط البارح بزاف. وناحي كان هز الضغط بزاف. شدينا الزلزولي، ما كرهتش انا، ما نديرش عليك، انا ماشي من le genre، ماشي من الناس اللي كيبغيو داك style de jeu ديال الزلزولي، وما كتبغيش تقول بحال. انا كيعجبني الصراحه، هو يتقبلها ولا ما يتقبلهاش ما كيعجبنيش، نكذب عليك. اللاعب اللي كيحضر راسو كيبقى غادي ما كيعرف فين غادي ولا حتى، وكيكون بعض المرات داك الغلط في اللاعب الفردي ما كيعجبنيش. كيشوف من الاخر عندك هادو كاملين ما خاصش يحضروا. ما كيعجبني. دابا حاليا احتراماتي ليه. حاليا انا ما نكذبش عليك، انا علاش كنت ندافع على املاح؟ املاح ما عندناش remplaçant ديالو، هو كينفعنا في côté défensif. اما المرابط البارح راه دار قفة ديال الاخطاء في سميتو ديال التمرير. اللاعبين شحال من فصل. حنا حاليا دابا مقبلين على شباب، عندنا تبارك الله ريتشاردسون، شفناه في ديك الوقت اللي دخل فيها، عندنا 4-1 4-1، كنظن الله يجعل البركة. خاصنا نكونوا efficaces. بصح هي شنو خاصنا نكونوا efficaces. حنا ما غاديش نتطاولوا على l'entraîneur، ما غاديش نتطاولوا على l'entraîneur. لا فيها الصراحه، ولكن ما ما عندك ما دير، ما عندك ما دير. بعد اللي خدمة العاطفة البارح، خصوصا في الدقة ديال النظر. شوف، اسمح لي نقول لك واحد النقطة. هضر عليها شي sport sport. 27، ديك اللائحة ديال 27 لاعب خدمت فيها العاطفه، وملي كنا كنقولوا الرحيمي وباطنا، وكنتفق حتى مع الناس اللي كيقول لك اللاعب ديال الجيش ديال milieu terrain حريمات بقات بلاصتهم دابا الشريف. راه فينا هما كتشكرهنا حنا البارح رحيمي، الاخر كيجري البارح بكره، رحيمي يعاود في ال défense، سخاء بدني تبارك الله، لعب في l'Afrique. عندك حريمات حتى هو تبارك الله كيلعب في l'Afrique. دينامو ديال الجيش حريمات دينامو. يعني شوف، عندنا هاد اللعابه هادو ما كيترومبلاساوش، هادي من جهه، وما يمكنش التعويض ديالهم حاليا. كاين ناس اللي ما نكذبش عليك، انا مسؤول على هضرتي، كنقول خاصنا نقلبوا على arrière gauche، نقلبوا على arrière gauche. داك الزمان ديال جيب arrière droit. arrière droit pied gauche، حنا انا بعدا كرجاوي كنقولوا كعباد الله عندنا شتا في الرجاء باش نشوفوا حتى في المنتخب. لا. لا لا، يلاه. دول على التهوى صح، ما كاينش ظهير ايسر. عندنا سيدي سايس، الله يجعل البركه، سايس ماشي زعما درت شي faute ولا لا، الله يجعل البركه. حاليا حنا مقبلين على 2025، خاصنا نوجدوا واحد l'équipe اللي تكون صغيرة في l'âge اللي كيلعبوا كره، الله يجعل البركه. اكاد راه ما عندك ما تقول عليه، الحكيمي راه باقي يعطي، المرابط كذلك، راه عندنا ريتشاردسون. بالنسبة لل milieu terrain خاصنا شي واحد اللي يلعب حدا اوناحي. صح، اللي يعرف. اجنحه. وما تنساش خصنا مهاجم اللي كيترجم الفرص. انا علاش ما كنبغيش ندوي على هاد. عادي، خصنا. انا معقد déjà فيها في حياتي، ديك القضية ديال المهاجم معقد déjà فيها في حياتي. كنقول خاصنا مهاجم في الرجاء، الودادي كتدوي مع شي ودادي يقول لك خاصنا مهاجم، واجانب هما لقيناهم. صح، غير ديال الناس. 40 مليون الناس ما عندهاش مهاجم. وحتى في الخارج. ما يمكنش اصاحبي، راه ما يمكنش كاع quand même. بعدا كاع والله الا كنحيد ندخل بعدا السيد بيلانتي يضرب كره بالراس. بريسا شوية وكلشي. نصيري باخا والو، اسمح لي، ولكن كما قلتي لي انت قبل الحلقه، انا ما كذبش عليك كنت غادي نطلع شاعل، هضرتك هي اللي بردتني شي شويه، حيت انا ما كذبش عليك عندي بزاف ديال الحوايج اللي حتى انا شنو اللي بردني انا الاخ عبد الحق هو ذاك واحد صريح قالوا بوتريكا في سيدي التحليل البارح، قال لك هاد ال groupe هذا راه ما خصناش نشتتوه ولا صافي في الحلوة معاهم في المرة لا نفوتهم، لا بالعكس، قال واحد الهضرة زوينة عجباتني الصراحه، انه يبقاو محافظين على هذه المجموعه. وتا هو هضر على ان خصنا شي واحد اخر اللي يعاون وناحي ياك، وخصنا مهاجمين اللي كيترجموا الفرص ونحافظوا ما على قالش arrière gauche. لا، ما ما قال والو، ما قال والو. يقدر ينساه ولا شي حاجه، ما قال لك نحاولوا نحافظوا على هذه المجموعه، لان الفرق العربية الاخرى قال لك ما كاين والو. كلها عندها مشاكل، مازال ما كاينش استقرار. قال لك المغرب اللي كنشوفوا شتي المشكل اللي كيبان ليا انايا، المشكل اللي كيبان ليا انايا كنخاف نتحاسبوا على شي هضره اللي تقدر تجي لنا مشاكل من بعد. ولكن واش هاد 27 لاعب 100% اختيارات ديال الكراكي؟ الله اعلم. الله عليم، حيت كان 100%. اسمح لي، الزلزال ما كاينش بلاصتو، عندنا ما كايناش بلاصتو. حتى مزراوي واش تا هو جايبينو معطوب غادي بيه. وراه المشكل عرفتي دابا كنمشيو على ديك الفكره، ما يمكنش تدوي في ديك الوقت. علاش ما يمكنش تدوي؟ ماشي كنتسناو في الدوره. انت ما عرفتيش شنو يوقع، ما عرفتيش شنو غادي. لا، حنا كيمشي ملي كيسولوه الصحفيين على علاش عيطتي لهاد اللعابه رغم الاصابة ديالهم. كيدوي لك على انني باغي نخلي groupe soudé. اللعابه كيعرفوا بعضياتهم. ما تلعبوش، خليه soudé وما تلعبوش، ما تضيعش وحدين جوج الناس اخرين واجدين و déjà لاعبين des matchs ولاعبين باللي لاعبين مع ثلاثه، لاعبين مع خويا بعدا ما نكذبش عليك، كنا كنعطيو ملاحظات على الشيء والله الا ما نقول كاع عطيت الله واش تدخل، والله الا خرجتي تحرك. والله ما كرهت. زيدو مع السيباري. والله ما كرهت انا يدخل الشيبي. l'accélération ملي كتكون شي contre-attaque ضروري واحد الوقت شنو كيجري، بحال كيجري فوق الشوك ولا شوية على اخر برضو كينزل ال poste ديالو. خويا ما يمكنش، ما يمكنش. كل لاعب تقدر تحصرو كل لاعب. شوف. الرصيد ديال النية غزالة. دابا ماشي حتى الرصيد ديال النية غزالة. ماشي حتى كيصير ديال النية دابا. صافي قمنا بحلمان والله. داكشي اللي داز داز، شنو اللي خاص، شنو اللي جاي لقدام. حنا كما شفنا قال لك اودي ما جبتش ال demi-finale في Coupe d'Afrique غادي تحيد. لا ما تحيدش. لا لا بقى لا لا. لا ما تحيدش. انا ماشي كندافع عليك، ما كاينش خلل. اكبر خطا. شكون غادي نجيبو؟ لا صح، اكبر خطا كنديرو هو ان الضحية الاولى هو المدرب. لا. شكون غادي نجيبو؟ ما عندنا ما نجيبو. هذه الاولى. ثاني حاجه جيب اخويا، جيب. التطعيم ديال الفريق. التطعيم ديال الفريق والتشبيب ديال الفريق en même temps. لان 2025 راه ما خصهاش تخرج منها. حنا دابا لعبنا حاليا، لعبنا بالنسبة كانوا دوينا على اننا شفنا في الادوار الاولى او في الدور المجموعات شفنا واحد الاداء اللي ما عجبناش. قال لك واش انا تاهلت ك premier ال groupe ماشي شغلك، ياك هادشي اللي قال لك انا تاهلت ك premier ال groupe ماشي شغلك، ما عليك حنا راسك تسكت. صافي. ولا تويدي مش واش وانت كتهاجم الركراكي ونسيدو خير الركراكي وما تدويش على فلان وما تدويش على نصير وبارك على البرتغال وكريستيانو قال واو. ثاني دابا خاصنا نفكرو في الفترة الجاية. عندنا اقصائيات ديال كاس افريقيا ويا ربي ديال كاس العالم. ديال كاس العالم. وقيلا مشى كاين حتى ديال الاخرى ديال افريقيا، واخا حنايا منظمين. je pense كتشارك، لكن باش نكونوا واقعيين من واحد الجهة خاصنا نوجدوا المنتخب ديال 2025، حيت راه خاصها تجي هنا وتنظم هنا وتبقى هنا. ما تخرجش. ما كاينش بديل. علاش؟ حيت ملي كتشوف الاخرين كلشي، ما غاديش ندوي على الاخرين اللي كيتشفاو واللي حرق ال drapeau واللي حرق ال tenue، فهمتي؟ دعهم يقولون. انا والله من عندي انايا اللي بغى شي حاجة راه دص. لا لا. ولكن dommage ما كاينين حدود. تيرا لك يا. لا، انا كندوي على راسي، اللي بغى شي حاجة راه دص، ولكن dommage راه كاين حدود وكاين بزاف ديال الحوايج. كاين قوانين. اما بالنسبة لبزاف ديال حنايا كتشوف الاخرين اللي عنده سبعة ديكو، ستة، خمسة، جوج، ظلم ماشي ظلم، الشريان الحكام كيلقاو سبعة ديال les coupes. ثلاث نجمات. حيدهم ليه، ما عندكش حق تقول لي حتى حاجه. حنا خاصنا نخرجوا من ديك الدوامة ديال رابع العالم. راه باقي في ديك الحلمة والله. حنا راه باقي العالم حتى لعبه. هو الحليم وفي كل والله العظيم الله يرحم عليهم. حاليا كنشوف انا انه خاص يدار، نخليو الطاقم ديالنا كما هو. لا، ال staff خصو يبقى. انا ضد ديك الفكرة ديال انا نقول لك واحد القضيه، انا ماشي ضد الركراكي يمشي. لا لا. انا ضد غير حيت ما كاينش البديل. لا لا، حسن. لما نعيطو لا لا. فخر التوصيل لمن؟ لا لا، حتى الاجانب لا، خصنا نستافدوا من الفرق، من المنتخبات الاوروبية اللي كيحافظوا على، شوف ديال داك ديال المانيا، داك يواخيم لو. غادي شحال هو معاهم. وكانوا يمشي كاس اوروبا يخرج، يمشي كاس العالم يخرج، صبر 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 حتى جاب la Coupe du monde وخلاها باديه. والله يرحم لكم الوالدين، والله ما بق- انا والله ما بقيت باغي نشوف الزلزولي، راه بزاف صاحبي. واش واحد اللاعب من نهار عرفتو في المنتخب الى يومنا هذا ما دات حتى حاجه، راه باقي نفس المستوى، نفس الجريه، نفس ال style، وديك التريه ديال البارح كانوا شي الاخر oui قلت صافي باص زوين بيت كنقول. إردر. يخدم. اخواننا الكرام، بدا يطلع. اخويا راه بزاف، والله العظيم بزاف. مولفين مولفين مولفين. لا شوف انا انا عم طمع، انا جو. انا هاد العام على طمع، حيت كانت طريقنا مسرحه. صح. العام اللي فات اخر coupe، ما كذبش عليك بكيت فيها انا. علاش؟ انا معقد من المنتخب ديال مصر، عقدوني بزاف، خصوصا انا coupe d'Afrique اللي فات ديال الاسبان. تلاقات يلاه قصات الوداد من عند اهلي والرجاء عند الزمالك في ال demi-finale. وعطاونا عاوتاني. المنتخب قصاو حتى هو، صافي ما بغاش تصرف ليا على هذا العام حتى هو. والاكبر مرشحين خرجوا. الاكبر مرشح. مرشحين خرجوا، هذا هو المشكل. دوك اللي كانوا على راه وصلت عليهم راه خرجوا. ونتمناو يتصلح ان شاء ما الله. يمكن اصلاحه، ولا نعود وديما مع المغرب. لا نعود الملعب البشير. رجعوا لل tournoi. نرجع لل tournoi المغربيه. ال tournoi ديال الملعب البشير. شنو الماتشات كامل يتلعبوا في ملعب بشير. نتمناو انه يكونوا شافوا بدائل والفرق يلقاو فين يلعبوا. ان شاء الله، ان شاء الله البطولة. ترجع البطولة. كاين بزاف ديال الحوايج، كاين فرق دارت انتدابات سواء الرجاء، الوداد، بركان، كاين بزاف ديال الحوايج. نتمناو ان المنتخب الوطني يتم مراجعة ما يمكن مراجعته ونتحسنوا من هنا لقدام. حنا مقبلين على بزاف ديال الاستحقاقات، نتمناو يكون عند حسن الظن ديالنا. الغالب الله هادشي اللي كاين. وخير وخير ان شاء الله. خويا الله. 2025 غتبقى على راسنا. خويا ما بقيت انا والله ما بقى عندي الجهد، مثلا ديك اللعيبة ديال الحماس ديال نقول تبقى هنا. تفضل تفضل. اخوان الاخوات، السلام عليكم.